من تيك توك بيتا تقدر تدخل حتى 1000 درهم بشكل يومي ومستمر طيلة الشهر. هادشي كامل شرحته لكم في اكثر من 12 الفيديو اللي فاتوا، واللي الفيديو الاول فيهم الحمد لله لقى واحد الانتشار وواحد ال partage اللي كبير، وصل لاكثر من 60 الف مشاهده، مع انني قبل منه كنت غابر بعام ونص ما بوستيت حتى شي فيديو. كذلك دابا راه كنبوستي هذا الفيديو كنسجل فيه 4 شهور ونص ما لحت حتى شي فيديو، بعد ما كدير ديك السلسلة اللي فيها 11 الفيديو اللي بارطاجيت معاك فيها اللاصق ديال اللاصق فابور، كيفاش تقدر تدخل ارباح من تيك توك بيتا، اللي هو واحد ال programme كتبوستي des vidéos، طبعا بعد ما توصل لواحد الشروط اللي كاي منصه، كيوتيوب، كفيسبوك، كانستغرام. الا بغيتي تحقق الربح من شي منصة من هادو، ضروري كيخصك توصل ال minimum ديال requirements او لا الشروط اللي كيبغيو. مثلا تيك توك بيتا باش تربح منه خصك على الاقل 10000 متابع حقيقي، وكيخصك 100000 دقيقة ديال المشاهده، وهكا كتدفع تيك توك program creator وكيقبلوك، كتولي عندك حساب تيك توك بيتا جاهز للربح. من بعد اي فيديو لحتيه على حسب المشاهدات وعلى حسب ديك المشاهدات شحال ومن اين دوله، هادشي كيتعلق بال RPM وبال CPM اللي شرحته déjà في هذوك 11 الفيديو ديال تيك توك بيتا. تقريبا في هذه المدة ديال 4 شهور اللي انا غابر على اليوتيوب، بزاف ديال الرسائل كانوا كيجيوني في الانستغرام اللي هي مرتقي لايف، واللي كان فيهم واحد الحب كبير وواحد ال partage كبير، لان داكشي كامل اللي شرحت لكم خارج من القلب، وبطبيعة الحال وصل للقلب. بزاف ديال الرسائل الشكر، شكرا خويا مصطفى، داكشي اللي بارطاجتي معنا طبقته، وبزاف منهم بارطاجاو معايا الارباح ديالهم من حساب تيك توك بيتا. كاين اللي دخل 300 دولار في الشهر، كاين اللي كيوصل ل 500 دولار في الشهر، وكاين عزيزي المشاهد اللي وصل ل 2000 دولار في الشهر. حساب فرنسي وصلوا مولاه ل 2000 اورو، ماشي حتى دولار، اورو اللي هو اكثر من الدولار، 2000 اورو في شهر واحد. هادشي كامل بالاستمراريه وبالخدمه ديالو. انا اكيد بارطاجيت معاه القوالب والاسرار اللي درت في دوك 11 الفيديو ديال تيك توك بيتا، تقدر ترجع تشوفهم كاملين في القناة مرتقي لايف، الفيديوهات اللي قبل. ولكن راه حتى المجهود ديالو الشخصي اللي لابد منه، لان كاين عاوتاني كيف ما كاين جانب ايجابي كاين الجانب السلبي، واللي غتشوفوهم في التعاليق اللي ديال هذا الفيديو لا داك الفيديوهات اللي قبل. الحمد لله انهم قلال، واحد 5% 10% ديال الفاشلين اللي كيجي كيقول لك واه كتبارطاجي معنا هادشي وما خدامش، وهو شنو باغي في الحقيقه؟ في الداخل ديالو باغيني انا نمشي نخدم في بلاصتو ونابلودي فيديوهات يوميا، 3 حتى 5 الفيديوهات يوميا، باش هو يربح. وهذا ال plan هذا ما كنلومكش 100%، لكن كنلوم les influenceurs والمؤثرين اللي كاينين في المغرب اللي كيدويو على الربح من الانترنت، لانه هو عمل في الانترنت وماشي ربح. فانا ضد الفكرة ديال ان يصحاب لك غير اجي وغتفتح تيك توك بيتا والاورو والدولار غيبداو يتشيروا عليك وتبدا تربح ارباح خياليه. هادشي راه ما كاين لا في e-commerce لا في trading لا في حتى شي domaine. ضروري من العذاب وضروري من الضحي، خاصك تضحي. وعلى ذكر هادشي نخرجوا شوية بين قوسين، الناس اللي مشاو للسبته، المغاربة اللي مشاو للسبته، انا ما نعطيش رايي، ماشي سوقي انا يمشيو ولا ما يمشيوش، ماشي الدور ديالي هذا. لكن اللي كنقول هو ان هاد الناس فيهم واحد الفئه، تقدر تكون فئة كبيره، اللي كيسحب لي انه الا مشى لاوروبا، دخل اسبانيا ومن اسبانيا مشى لفرنسا، المانيا ولا هذا، فراه الحياة سهله. راه بزاف ديال الناس في الجاليه، مغاربه، جزائريين ولا اي حاجه، مشاو لدول اوروبية ولا امريكا وما داروا والو. دخل كتب غير روبورتاج ديال جالية تضيع في اسبانيا او في فرنسا او الجانب المظلم للغربه، وراه غتشوف ها ديال les documentaires وديال الوثائقيات كيهضروا على هذا الشيء، وكتشوف ناس كتبات في الزنقة متشرده، homeless. كاين اللي كان بعزه في الدولة ديالو ومشى لدوك الدول ولا homeless. شنو السبب؟ هو الفكرة اللي غادي بها، هو غادي انه غيلقى الفلوس كيتلاحوا من السراج، ان الفلوس easy كدار، انه الخدامي موجودين، انه كل شيء موجود. وهذا الشيء راه ما كاين حتى شي بلاصة في العالم. راه باش ما تكونش غلط، راه ضروري انت تكون فيك الكاينه كما كنقولوا بالدارجة المغربيه. انت شنو la valeur ajoutée اللي غتعطي لديك البلاد؟ تقول لي مثلا انا كندير l'informatique ومجهد في l'informatique ومشيت، غنقول لك سير، لقيتي opportunité قانونية سير، غتصوفي ديال بصح. غتقول لي عندي واحد الحرفة وانا مديفلوبي راسي فيها ومطور فيها مزيان وكنخدم بالتكنولوجيا جديدة في ديك الحرفه، plombier، soudeur، électricien، وقاري كنقرا وكنطور راسي وكذا، غتمشي غيتفتحوا لك افاق كبار، سير. اما تقول لي كدور في راس الدرب وغادي تمشي، راه ما كاين والو. كذلك ومثال في الويب، راه تجي للويب، غتدخل الويب، راه الا ما كنتيش حراد بمعنى الكلمة كما تنقولوا وغتريح الارض وتضحي، راه ما غدير والو. كذلك في اوروبا بزاف ديال الناس كنعرفهم انا اللي وصلوا لمواصل كبار في اوروبا، وفي المغرب كانوا غيديبانيو وكانوا كيديبانيو وكون كاع ما يديروش شي حاجة plafond، لكن تما داروا. وعلاش داروا؟ لانهم ضحاو. كتسول بنادم تيقول لك خويا مصطفى 6 سنين وانا في فرنسا ولا في المانيا، 6 سنين وانا كنبات في بلاصة الخدمه، كنبات في بلاصة الخدمه، ما كاريش حتى الكرا، كيبات في بلاصة الخدمه، و6 سنين قال لي ما شفتش الحياه، مضحي 100%. ولكن دابا شنو؟ دابا كاين results، كتلقاه شاري ثلاثة ديال les appartements في المغرب، كتلقاه شاري appartement ديالو في الدولة اللي هو فيها الاوروبيه، فرنسا، المانيا، سويسرا، في المكان، كتلقى عنده واحد ال passive income، واحد ال business كيدخل ليه واحد 7000 10000 اورو في الشهر. هذا mindset تيضحي باش يوصل. انت داخل الويب باغي دير العقلية ديال هذوك اللي كيمشيو لاوروبا وباغي يمشي لاوروبا والغربه، الغربة هذاك الشيء راه ما كاينش الخو، واللي قال لك شي حاجة اخرى راه كيكذب عليك. راه حنا كنتواصلوا مع ناس وعارفين الواقع وعارفين الحقيقه. ضحيتي غتوصل، ما ضحيتيش ما. وهادو بنادم. بالنسبة لاوروبا. نسدوا القوس، انا ندوي لك انا بالنسبة للمغرب. بالنسبة للمغرب في الويب، انا مدوز الويب، كاع les domaines نقدر نناقشهم معاك بكل طلاقه، ما كاينش المشكل. والله ما ضحيتي، والله ما نقص لك الشوف من عينيك وبتي الليالي قدام ال PC، والله لو وصلتي بالله، من غير حالات des exceptions، لحالات نادره. شنو كيطرا؟ تطيح في شي domaine في ال black، وهذاك ال domaine تا هو صعيب، جاك الكود مع شي واحد. تندوي على واحد في 100,000 باش تطيح في هذا ال cas هادي وتنجح. ما كنسميهش نجاح اصلا، كنسميه فشل ذريع. هذا غتلاقى بشي واحد، حاله نادرة دي استثنائيه، ما تعولش على الطرا. الا عولتي على الطرا، نفس الاحتمال ديال كتسنى قرعه امريكان تطلع لك ولا قل من هذا الاحتمال كاع. واش فهمتي؟ كتلاقى مع شي واحد خدام في واحد ال domaine اللي illégal وعنده ال secret ديالو اللاصق، اللي هو اصلا هادشي تزير، ما بقاش شي واحد عنده شي لاصق في شي domaine، ولا كلشي كيضربك شوية شويه. وتلاقيتي معاه في واحد الوقت، في واحد ال timing واعر، وداك الشخص ملائكه، جا بغى يعطيك داكشي فابور. مع ان هادشي اللي كندوي عليه، باش يعطيه لك بنادم خصك تعطيه 10000 دولار ولا 20000 دولار، 20 مليون كاش باش يوريك هاد les méthodes. وهاد ال méthode اصلا تخدم بها انت غير 6 شهور، عام، غتسد لك داكشي، ماشي مضمون، ما كيبقاش خدام، حيت black كتستغل غير تغرى. كتلقاه كيدخل 2000 اورو في النهار، 3000 اورو في النهار، وغيوريك انت داك ال secret جاك من السما وريه لك. غتولي ضربت انت 1000 اورو، على الاقل تضرب 500 اورو في النهار، ها واحد 4 شهور غتصوفي انت، تبدل الوضعية ديالك. ولكن واش هاد الحالة نجلس انا نتسنى تجي؟ راه هاد الحالة هادي راه نادرة جدا، والشاذ لا يقاس عليه كما كنقولوا في اللغة العربيه. باش تفهم، هاد الشاذ لا يقاس عليه هي ديك الحالات اللي كيطراو نادره، ما كنجلسوش نتسناوهم، والا غنتسماو اغبياء. وانا كنظن ما تكونش غبي حتى الدرجه. مادام دخلتي لهذا الفيديو، راك ما كتفرجش في هذوك التافهين اللي كيديروا شي حوايج ديال اجيو تشوفوا شنو مشيت انا ومراتي، اجيو تشوفوا انا وخطيبتي. راك كتفرج شي حاجة هادفة وشي حاجة اللي غتفيدك، مادام داخل هذا الفيديو انك باغي تستافد. لذلك انا خرجت على الموضوع بزاف، ولكن هذه الهضرة راه مهمة وعارفه غتفيد بزاف منكم. بغيتك تبارطاجي هذا الفيديو على اوسع نطاق ودير like لهذا الفيديو. غنبارطاجي معكم حوايج اخرين بالنسبة للتيك توك، كيفاش تدخلوا منه ارباح اكثر، وراه كاين فيه واحد ال update، واحد الجديد، des mises à jour داروا في تيك توك والربح منه غنبارطاجيهم معاك. اكيد غنخلي لك الرقم ديال التليفون لتحت، اللي بغى يتواصل معايا. كاينه service ديال نوريك، نقاد معاك تيك توك بيطا ديالك وداك الشيء كامل، ونوريك كيفاش انت دير محتوى، وماشي غير تشري حساب وما تبقاش عارف شنو غدير فيه. انت غتطلع الحساب ديالك بوحدو في ظرف ما بين سيمانه حتى لشهر، غتطلع على حساب الخدمة ديالك، غتطلع الحساب ديالك بوحدو، وغنعطيك ال niche اللي تخدم عليه وتبوستي منه الفيديوهات ويتفاعل وتدخل منه الارباح. طريقه جربتها مع وحدين من la famille ديالي، مقربين ديالي، وبغيت نبارطاجيها معاك. صيفط لي message في واتساب، النمرة هنايا. خليو لي تعليق باش الفيديو يطلع اكبر عدد ديال الناس، لان مده طويلة وانا غابر على اليوتيوب، فاكيد ال reach غيكون طايح. ولكن تايق فيكم الخوت، حيت الهضرة كتخرج من القلب غتوصل لكم، وغتبارطاجيو هذا الفيديو على اوسع نطاق باش كلشي يستافد. ودائما خليك positif، خلي الناس دايرين بك ايجابيين، ديفلوبي افكار، طبق افكار، وراه ان شاء الله غادي توصل. الا تقتي في راسك وتقتي في الله سبحانه وتعالى اولا، وفي راسك ثانيا، فكون اكيد انك غتجازى، لان حتى شي واحد ما كيضيع في العمل ديالو، غير تكون داك العمل كتقنو كتخرجو من القلب. هادشي اللي كاين الخوت في هذا الفيديو. في انتظار فيديو جاي ان شاء الله. ما تنساش like، الا ما كنتيش دير abonné تابونا دابا، بوطونه بالاحمر رجعها بال gris، كليكي عليها دابا باش نكملوا ان شاء الله 100,000 متابع في هذه السنه. كان معكم خوكم مصطفى على قناة مرتقي لايف. ما بقى لي الا نقول لكم السلام عليكم.